Réussir mon bac. Un pas vers l'avenir. عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في réussir mon bac. اليوم باش نعملو تمارين تاع قابلية قسمة على 8. تمارين خذيناهم من كتاب مفتاح النجاح اللي كتبو سي عبد المجيد بالغيث. قبل هذا نعمل حوزة صغيرة على قابلية قسمة على 8. قلنا كيف باش نعرفو عدد يتقسم على 8 ولا. مثلا ناخدو جوز الأمثلة متاعو. 7 نقول 1 1 3 2 8. العدد الأول. العدد الثاني نختارو 9 1 1 0 0 9. هنا كي نحبو نعرفو يقسم على 8 ولا نوصلو ديما 3 عدد الأخرانيين، يعني هذم كلهم منوصلهمش، حاجنا كاين 3 عدد الأخرانيين ونشوفو كان هما يتقسمو على 8 ولا. في الحالة هذي معناتها 328 نقسمو على 8 هنا ناخدو 32 4. دونك 32 ناخد صفر، ناخد 8 من هنا، دونك جينا 1. هنا 8 يبقى صفر. دونك العدد 328 تقسم على 8، بالتالي العدد هذا الكل يتقسم زائد على 8. في الحالة اللي بعدها كي العدد ناخد 3 عدد الأخرانيين اللي هو 0 0 9، ونعرفو 9 ما تتقسمش على 8 على خاطر عنا 1 فاصل، عنا فاصل، دونك ما يتقسمش على 8. في هذه الحالة العدد الكل ما يتقسمش على 8. وتوا كما قلنا هنا الباقي متاع العدد هذا، الباقي يساوي صفر. يعني الباقي مش صفر على خاطر ما يتقسمش. وتوا كي نحبو نعرفو الباقي متاع العدد هذا بكله قداش، اللي هو يكفي باش نعرفو الباقي متاع 3 عدد الاخرانيين. في هذه الحالة اللي عنا هنا 1. الاكزرسيس الاول اللي قال يحب يعرف اسكو العدد 497,108 يقبل القسم على 8 ولا. كما قلنا نشوفو العدد 108 كاين تقسم على 8، دونك العدد كله قسم على 8 تقسم على 8 مكانش ليه. في هذه الحالة هنا عنا 1 يبقى منها 2 28. هنا باش نختارو كاين 3، دونك هنا 24 يبقى لنا 4. دونك عندنا هنا الفاصل، دونك هنا ما يتقسمش العدد هذايا على 8، وبالتالي الباقي متاعو هو يساوي 4. السؤال الموالي: حدد الرقم x لكي يصبح العدد قدامنا قابل للقسمة على 8. باش يكون العدد هذايا قابل للقسمة على 8 نوصلو العدد الأخراني متاعو، يعني 1 x 8 نقسموه على 8. هوني كما تشوفوا لازمنا نختارو احنا x، و x كما تعرفوا ما بين 9 و صفر. تنجم تكون صفر، تنجم تكون واحد من ما بين صفر و 9، تنجم تكون حتى صفر و 9. هنا تو نجربو بالإكس معناها بالواحد نشوفو الصفر متاعنا باش نلقاوه. كي باش نختارو مثلا الصفر، يعني إكس نعوضوها بصفر، نقولو 8 على 8. هنا ناخدو 1، دونك 28. دونك هنا 3 ماهوش قابل للقسمة، دونك ماهوش قابل للقسمة على 8، دونك صفر ماهوش هو. وكي نجربو ثم الكل باش نلقاو 2، معناها إكس نجم يكون 2، يعني نجربوه لهنا هذا تعطينا 1، دونك هنا ياخذ هنا 4 8 اللي هي 6، يبقى هنا صفر، دونك 2 إكس يساوي 2 هو حل من الحلول. حاجة أخرى اللي هو يعني كما تشوفوا 6 واضحة. معليش واضحة على خاطر 8 تقسم على 8 بالطبيعة، دونك نختارو حاجة دو فاسون تكون هذيا تجيلك معناها يتقسم عليها، واللي هي في الحالة متاع العشرات. في العشرة تكون عندنا كاين 16، دونك هنا كما تشوف هنا 2 يبقى 16، يبقى معنا صفر، يهبط 8 تجي 1 سامحني غادي يبقى صفر. وهكا نقولو لقينا إكس يساوي 2 وإلا إكس يساوي 6. بعدين توا السؤال الموالي، وهوني قال العدد
218,256 يقبل القسمة على 8 لأن معناها كي يقول هكا معناها نعرفو العدد هذايا يقبل القسمة على 8. السؤال الأول قلنا معناها هذا العدد على خاطر يقبل القسمة على 4، ما قلناش هكاكا دونك غلط. مجموع أرقامه يقبل القسمة على 8 زادا كيف قلنا غلط على خاطر 256 يقبل القسمة على 8. هذا هو الجواب الصحيح. ديما نغزرو 3 أعداد الأخرانيين. نتعداو توا حدد الرقم إبسلون لكي يصبح العدد هذا قابل القسمة على 8. كما قلنا كيف يكون العدد هذا قابل القسمة على 8 نغزرو 3 أعداد الأخرانيين اللي هو 1 2 بعد إيكغيك نقسموه على 8. نشوفو هذايا تعطينا 1 هنا دونك إلا 8 يبقى منو 4 وهذايا إيكغيك. ونشوفو توا شنو الأعداد نعملوهم باش معناها 8 في قداش تكون في حاجة في 1040. يعني هنا من الأول عنا 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49. كما تعرفوا هذيا تجي 8 في 5 دونك صحيحة. هنا متجيش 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 معناها نزيدوها 8 ديريكت هنا باش كنا 8 في 6. هذوما الحالتين ينجم يكون فيهم يعني إيكغيك نعوضها يا إما بصفر وإلا نعوضها ب8. هذوما زوز الحلول اللي نجم نلقاو. السؤال الأخراني باستعمال القاعدة والإشارة إليها وجد باقي قسمة العدد هذا على 8. يعني باش نحب نعرف الباقي متاعو كالعادة كما قلنا كما هي في الحالة هذه حكينا فيها باش نكتب نحسب 3 الأخرانيين كالعادة ونقسموه هذا على 8. هوني 65 نعرفو 8 في 8 اللي هي 64 دونك يقعد منها 1 نحطو 8. هنا أقرب حاجة اللي هي باش تكون 2 تكون 16 يبقى لي 2 و2 وهو يتسمى الباقي. يعني في الحالة هذه 2 هو الباقي نتاع العدد هذا على 8.